النهارده جايب لكم جريمة قتل صعبة قوي. جريمة قتل دي مذبحة هزت مصر كلها. عاشت مصر وقتها في رعب، بالتحديد في صباح 13 أكتوبر 1997. ويوم الحكم على المجرمين بالإعدام كان يوم مصر كلها مستنياه، لأن المحاكمة اتصورت واتذاعت على التلفزيون لأنها كانت قضية رأي عام وقتها. المهندسة نانيس أحمد فؤاد كانت عايشة حياة هادية جدا وسعيدة مع جوزها هاني محمد كمال الدين وأطفالها الاتنين، هدير اللي عندها 5 سنين وأنس اللي عنده 2 سنين. في يوم من الأيام قررت نانيس إنها تجدد دهانات الشقة، واتفق جوزها هاني مع 3 عمال من عمال النقاش. العمال دول كانوا 3، 2 منهم اخوات وهم محمد زكريا علوان وأخوه سيد زكريا علوان وابن خالتهم محمد. الزوج كلمهم انهم يجوا عشان يشوفوا الشقة ويعينوها، عشان يعني يعرفوا هتاخد قد ايه دهان وكده. فعلا جم ال3 عمال عشان ياخدوا مقاسات الشقة وعشان ياخدوا كمان العربون، وعلى الميعاد اللي اتفقوا عليه مع هاني جم. هاني فتح لهم باب الشقة ورحب بيهم جدا وقال لمراته نانيس انها تروح تعمل الشاي. راحت نانيس تعمل الشاي وجت قدمته للعمال وقعدت مع جوزها عشان تعرف الشقة هتكلفهم قد ايه. ال3 عمال بصوا على الشقة واخدوا المقاسات، وهنا لاحظ العامل محمد زكريا علوان اللي هو كان الريس بتاعهم ان صاحبة الشقة نانيس لابسة دهب كتير في ايدها. كانت نانيس وقتها لابسة دهب كتير زي اي ست مصرية، غوايش في ايدها وسلاسل دهب وغير الحلق اللي في ودنها. وفي اللحظة دي محمد زكريا بحلق بعينه على الدهب ونسي خالص الشقة والشغل اللي جاي عشان يتفق على المصنعية بتاعته. هنا طقت في راسه فكرة شيطانية انه مش هيضيع من ايده الفرصة دي ابدا، لان الفرصة ما بتجيش مرتين وطالما جات له يبقى لازم يستغلها. محمد زكريا قال لنفسه انا لازم اسرق الدهب ده، والادهى من كده لما الزوج هاني قال لمراته تروح تجيب الفلوس عشان يدي العمال العربون. لما راحت نانيس على الأوضة تجيب الفلوس، محمد زكريا النقاش كان مركز جدا معاها. شافها وهي بتفتح الدولاب وشاف رزم فلوس بتطلعها وتاخد منها بمبلغ وتحطها في مكانها بعد كده. هنا الفكرة خلاص ركزت في دماغه انه خلاص الفلوس دي والذهب ده مش هيروحوا من ايده. هاني كان مسكين، كان عنده حسن نية، ما فكرش انهم ممكن يستغلوا الطيبة اللي عنده ويسرقوه، بس للأسف هو وقع في شوية ناس ما عندهاش ضمير. ال3 عمال خرجوا من الشقة بعد ما خلاص اتفقوا على كل حاجة وأخدوا العربون بتاعهم. لما خرجوا محمد زكريا قال لهم شفتوا اللي أنا شفته؟ إيه ده يا جدعان، هو في كده؟ الناس دي قاعدة على بحر فلوس. ردوا عليه وقالوا أيوة يا عم شفنا، يا ريتنا ما شفنا. بصوا بقى، إحنا الذهب والفلوس دول مش هنضيعهم من إيدينا. أنت بتفكر في إيه؟ ودي عايزة نباهة يا عم محمد. طبعا هنسرقهم. إزاي؟ يا عم سهلة أوي، دول ناس غلابة أوي وعلى نياتها، وزي ما انتم شايفين الشقة لسه تحت الإنشاء، يعني بيجددوا فيها وعندنا حجة ندخل بيها الشقة من غير ما حد يشك فينا. مش احنا برضو عمال بنعمل لهم شغل نقاشة في الشقة؟ صح يا معلم، انت ايه دماغك دي شيطان يخرب بيتك. احنا بكرة نروح الشقة بحجة اننا نسينا الألوان اللي هتدهن بيها الشقة، بس عايزين نروح وجوزها مش موجود عشان نعرف نستفرد بالست لوحدها. اتفقوا ال3 مع بعضهم انهم بكرة هيروحوا الشقة. فعلا على بعد الظهر راحوا الشقة وخبطوا على الباب. اتفاجئوا ان هاني هو اللي بيفتح الباب. فهنا محمد زكريا اتحجج وقال ان احنا نسينا ناخد الالوان. هو كان طيب فدخلهم وعزم عليهم انهم كمان ياكلوا معاه، بس هم قالوا له معلش وقت تاني، يا دوب هناخد الالوان وهنروح نجيبها لان لسه معانا كمان شغل تاني قريب من عندكم. اخدوا منه الالوان المطلوبة وبعدها نزلوا. معرفوش ينفذوا السرقة في اليوم ده لأن الزوج كان موجود. بعد ما خرجوا من الشقة محمد زكريا قال لأخوه سيد وابن خالته محمد احنا لازم نراقب الشقة دي كويس، نعرف جوزها بيخرج امتى ويرجع امتى البيت. بالفعل تاني يوم الصبح ال3 عمال راحوا عند العمارة اللي فيها الشقة ووقفوا يراقبوها. بعد حوالي ساعة لقوا هاني خارج. في اللحظة دي ال3 اتجهوا ناحية العمارة وراحوا طالعين للشقة. محدش هيشك فيهم لأنهم عمال شغالين في شقة الأستاذ هاني نقاش. ده هيكون رد فعلهم لو البواب وقفهم وسألهم. وصلوا ال3 عند الشقة وضربوا جرس الباب عشان بعدها تفتح لهم المهندسة نانيس.
هي اندهشت من مجيئهم بصراحة وقالت لهم في حاجة. ردهم كان بسيط جدا: احنا اسفين جدا، نسينا ناخد مقاس حيطة في الشقة. وبكل براءة اقتنعت الزوجة المسكينة ودخلتهم الشقة. مش بس كده، دي عزمت عليهم انهم يشربوا شاي. هما كمان ما كدبوش خبر ووافقوا على طول. واول ما دخلت المطبخ دخلوا التلاتة وراها، علشان واحد يمسكها من ايديها الاتنين بقوة عشان يشل حركتها تمام، والتاني كتم بقها عشان ما تصرخش، والتالت بقى هو اللي طعنها بمطوة، طعنها في صدرها اكتر من مرة بالمطوة. بعدها وقعت على الارض والدم سايل منها. أنس الطفل اللي عنده 2 خرج من أوضته في اللحظة دي اللي أمه كانت واقعة فيها على الأرض والدم سايل منها، وأول ما شاف المنظر صرخ وهو بيقول ماما. المجرمين التلاتة شافوه، فهنا طلع يجري الأخين محمد زكريا وسيد زكريا على الطفل ومسكوه من إيده بعنف وشالوه. كتموا له بقه بقوة عشان الصوت صريخه محدش يسمعه، وراحوا بيه على دولاب أوضته وراحوا حاطينه في الدولاب وقفلوا عليه. هدير سمعت صوت صريخ أخوها فجريت عليه عشان بعدها تشوف أمها مرمية على الأرض والدم مغرق المكان. فضلت تصرخ وقالت ماما ماما، ليه عملتوا كده في ماما؟ الشياطين مسكوها وكتموا نفسها كمان هي بالطرح. طفلة في عمر ال5 سنين ما استحملتش، ماتت المسكينة زي أمها. لفوا الإشارب حوالين رقبتها لحد ما لفظت أنفاسها الأخيرة. جريوا على أوضة نانيس ولموا كل الذهب والفلوس، وأثناء ما كانوا بيعملوا كده سمعوا صوت تخبيط جامد وصريخ الطفل أنس جاي من الدولاب، فعرفوا إنه لسه ما ماتش. ففي اللحظة دي راح واحد منهم عند الدولاب وفتح وراح ضرب أنس بالمطوة، طعنوا كذا طعنة لحد ما مات. قتلوا الأم المسكينة وبنتها هدير اللي عندها 5 سنين وأنس اللي عنده 2 وأخدوا الذهب والفلوس وراحوا هربانين. رجع الزوج هاني لبيته وفتح باب الشقة بالمفتاح، وأول ما دخل لقى قدامه منظر صادم ومؤلم جدا ما كانش يتخيل انه هيشوفه في يوم من الايام. لقى مراته مرمية على الارض هي وبنتها. قعد يصرخ بصوته وخلى الجيران كلهم يجوا على الشقة. ولما دخلوا الجيران شافوا المشهد ده محدش كان مصدق. حصل امتى ده وازاي؟ الزوج المسكين ما كانش قادر يصلب طوله، ما هو شايف مراته وعياله مذبوحين قدامه. الجيران هم اللي اتصلوا كمان بالشرطة، ولما جت الشرطة بدأوا يرفعوا البصمات ويسألوا الجيران إذا كان لهم عداوة مع أي حد. الجيران قالوا لهم إنهم أسرة طيبة جدا وملهاش صوت في العمارة وفي حالهم جدا وكلنا بنحبهم. الجريمة دي بقت لغز كبير جدا، وخاصة لأن شكل باب ما يبينش إن في حد اقتحم الشقة. المجرمين دخلوا بصفة ودية، يعني اتفتح لهم الباب ودخلوا عادي، وده تفسيره إن اللي عمل كده على معرفة مسبقة بالعائلة. طب مين هم بقى؟ الشرطة بدأت تشك في كل اللي موجودين. الزوج نفسه شكوا انه هو اللي عمل كده، وشكوا في كل الجيران وكمان في الأقارب والزوج والزوجة. بس بعد مسح البصمات داخل الشقة تبين ان بصمات غريبة هي اللي دخلت، مش من أهل الزوج ولا الزوجة ولا حتى الجيران. بواب العمارة افتكر ان في 3 عمال النقاشة دخلوا الشقة قبل الجريمة بكذا يوم وقبل الجريمة بيوم. هنا الزوج افتكر ان فعلا في 3 صنايعية اتفق معاهم على شغل نقاشة في الشقة. هنا الشرطة عملت تحريات موسعة، وبالفعل لقوا ال3 صنايعية دول، ولما وصلوا بيتهم لقيوهم لسه ما تصرفوش في الذهب. اعترفوا بالجريمة لان كل الأدلة الجنائية بتقول انهم هم اللي قتلوا الأسرة دي. قالوا انهم عملوا كده عشان يسرقوا الذهب ويبيعوه، قال يعني عشان يسددوا ديونهم ويجيبوا مخدرات. سيد أخو محمد زكريا في التحقيقات قال إنه هو اللي عمل كده وأخوه ملوش علاقة بالجريمة، لكن المحكمة حست إنه بيكذب في روايته دي واتحكم عليهم بسرعة جدا بالإعدام، عشان تكون القضية دي أول قضية يتحكم فيها في مدة قصيرة جدا. المجرمين عملوا نقض في القضية لكنه اترفض بسرعة برضه، وتم تأييد حكم الإعدام في واحدة من أسرع القضايا اللي تم الحكم فيها في تاريخ القضاء المصري. 3 شهور عاشوها المجرمين في زنزانة انفرادية، في رعب وخوف وقلق وتعب وصريخ وكوابيس لما كانوا يسمعوا صوت أي خطوات تقرب من زنزانتهم، لأنهم طبعا كانوا خايفين من لحظة تنفيذ حكم الإعدام عليهم. أبو مدام نانيس ناشد وزير العدل والنائب العام إنه يحضر يوم تنفيذ حكم الإعدام، وإنه يكون متذاع على شاشات التلفزيون
علشان يكون رادع لكل واحد يفكر يعمل كده. وبالفعل رئيس الجمهورية وقتها حسني مبارك هو اللي وافق على انه يتم اذاعة المحاكمة على التلفزيون. وفي يوم 28 ابريل 1998 تم اذاعة المحاكمة على التلفزيون في برنامج مساء الخير اللي كان بيتذاع على القناة الاولى الساعة 4 العصر في التسعينات. مصر كلها كانت قدام شاشات التلفزيون بتتفرج على محاكمة القرن، المحاكمة الاولى اللي يتم اذاعتها على شاشات التلفزيون. وعلى شاشات التلفزيون ظهر المتهم الأول اللي قتل نانيس وابنها، وكان الأخ الأكبر محمد زكريا. اتسحب ومنظره محدش ينساه أبدا، كانت عينه كلها خوف ومش قادر يمشي. سحبوه من إيده وهو عمال يقول ما كانش قصدي، ودخل واتشنق، ومصر كلها شافته وهو بيتشنق. والقاتل التاني أخوه سيد زكريا كان نفس وضع أخوه، مش قادر يمشي ويسحبوه بالعافية لحد ما دخل واتشنق. وابن خالتهم التالت بقى كان أكتر واحد مفزوع ومرعوب، لأنهم شافهم وهم داخلين يتشنقوا قبليه. دخلوا عليه اللي هينفذوا الإعدام، وأول ما قربوا عليه وقع على الأرض وما بقاش قادر يمشي. شالوه العساكر ودخلوه واتشنق هو كمان. بعد ما اتشنقوا وقف أبو نانيس وأمها وزوجها بيحمدوا ربنا ويكبروه.